السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم حلقة جديدة انه شلون نساوي عجينة الكبة. متى ما عرفتوا تساووا شلون تساووا عجينة الكبة هي الأساسية، خلص بتعرفوا تساووا بقى كبة لبنية ومشوية ومقلية وبالصينية وصاجية ومبرومة ويلي بدكم إياه. المهم تعرفوا انه شلون تساووا العجينة الأساسية. كثير مقاديرها سهلة وكثير مكوناتها قليلة وما فيها شيء. شو بدكم على بركة؟ بدكم ماكينة كبة، وإذا معكم ماكينة كبة بتصير بالخلاط المولينكس، وإذا معكم خلاط مولينكس أمركم لله بإيديكم. بس بدكم برغل ناعم، برغل ناعم هي كاستين، حطينا لهم مية حوالي كاستين تانيات وخليناهم شي نص ساعة حتى يطروا منيح. شايفين شلون؟ مع هون، وهدول نفشوا كمان، هدول كاستين بس نافشين. بدكم نص كيلو لحمة هبرة، يعني حوالي 90%، يعني الدهن فيها أكثر شيء 10% بس. شايفين شلون؟ بدكم بصلة معكم، بدكم ملح، فلفل أسود وسبع بهارات، وبدنا الماكينة مثل ما قلت لكم نساويها بالماكينة اليوم، وبدنا مشان نكبكب بدكم تساوي لبنية مقلية مشوية، مشان وقت تكبكبوا بدكم شوية نشا مع مية باردة مشان ندهن ايدينا وقت نعمل الكبة ونكبكبها. وبجوز إذا لقيناها يعني مو طرية مثل العلكة بجوز بدنا نحط لها شوية مي باردة حتى تصير طرية مثل العلكة. هلا شو بنساوي؟ هلا نفرم البصلة واللحمات والبرغلات بالماكينة الكبة وبنطالعها بنرجيكم إياها، وطبعا بنحط لها بهاراتها. يلا قول بسم الله وصلوا على النبي. هلا ناخذ كفوف، نلبس كفوف، هي ماكينة وطالع صوت تضوج، اسمعوا بسم الله. هلا بنحطها بهذا الصحن، ونحط التوابل والملح والبهار، بنرد بنحطها وش تاني بالماكينة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نسأل حدا يحط لنا الملح والتوابل، يا بنكون نحن نغير الكفوف كلهم. رح نحط معلقتين صغار ملح ومعلقة صغيرة فلفل أو سبع بهارات. هي غيرنا الكفوف ونعجن شوية قبل ما نحطهم بالماكينة مرة تانية حتى نخلط البهارات والملح. متى ما عرفتوا هالوصفة هاي خلاص كله صار سهل عليكم. هلا كبة لبنية مشوية مقلية بالصينية كله بصير، صاجية كله نفس العجينة الأساسية. بيجوز البهارات تختلف يعني شوي، بيقولوا لك هذا زايد هيك، حط هيك، حط كمون كمون، يعني ها كله هذا، بس المهم الأساسية المكونات هدول هن. هلا بنشعل بنرد الماكينة وبنخلط بنرد حتى تصير. شايف شلون ما أحلاها العجينة؟ شايف شلون طرية؟ هيك بدها تكون. إذا يبست لقيتوها يابسة حطوا لها شوية مي باردة. هلا هاي بنرد بنشغل الماكينة ونشتغل فيها بنرد. خلصنا الحمد لله ولا أحلى منها. شايفين شو ما أحلاها علكة. هلا بدكم شوي زليتوها نشفت شوية، حطوا لها مي باردة معلقة معلقتين. هلا هي خلصت الكبة. هلا شلون بدكم تكبكبوها؟ أنا مساوي كبة مقلية ومشوية، هلا بدي ساوي لبنية، وبدي ساوي كمان كبة بالكشك. هي طيبة كتير بالكشك نساويها، نرجيكم إياها خطوة خطوة. هلا مشان الكبكبة لازم يكون عندكم شوية نشا مع مي باردة مخلوطين مع بعضهم مشان الكبكبة. شايفين شلون؟ هلا مشان الكبة اللبنية بدها تكون حوالي 25 جرام، يعني ل 30 جرام، فهالقد هالقد قد الجوزة، يعني قد الجوزة، حبة الجوزة. شايفين شلون بتكتلوها هيك بتسووها طابة، بعدين بإصبعتكم بتساووا هيك. طبعا بدكم النشا مثل ما قلت لكم، هلا هيك هي أولية هيك بس بدكم نشا ومي مشان ما تلزق على ايديكم. يكون عندكم الحشوة هي، شايفين شلون صارت هلا؟ صارت مثل الفنجان. فشو بتساووا؟ بتحشوها، بعدين بتسكروها من راسها، بعدين بتحاولوا بايديكم بالنشا والمي طبعا هيك. ليك شلون صارت ما أحلاها، سكرت. هي وحدة من الكبة لبنية، هيك الحجم بده يكون. إذا كبة مقلية بدها تكون أكبر، شايفين شلون؟ كبة حميص بتكون هيك قدها كمان صغيرة، بس بتكون بالحشوة في دبس رمان. هلا هيك شايفين ما أحلاها؟ هي هلا منيحة. هلا هي بنساوي غيرها، بس طبعا بدنا نساوي الحشوة. هلا هي بلا حشوة، فبدنا نفتحها ونساوي الحشوة بعدين لكم. هاي الكبة بدي ساويها تبع اللبنية، وكمان بتصير مثل ما قلت لكم للمقلية ولا بالصينية، وهلي بدي ساوي أنا كبة بالكشك كمان بتصير. فهذا شو بدنا نساوي؟ بنقلي أول شي الصنوبرات، نقول بسم الله، نحط الصنوبر. بس الأحمر بنقيمه. هلا بنقيمهم. هلا بنحط البصلات، بصل هدول شي 3 4 بصلات ناعمين، شي 5 دقايق تانيات بنحط اللحمات عليهم وبالتوابل، ملح، فلفل، 7 بهارات، شوية قرفة. هلا بنحط اللحمات. هي لحمة ناعمة، يعني فيها دهن طبعا، يعني مو هبرة ولا. خلوها على النار حتى تتقلى اللحمة. معلقة صغيرة ملح، هاي 7 بهارات بنحط منيح، شي كمان معلقة صغيرة قرفة، شي ربع معلقة صغيرة، وهي فلفل أسود شي ربع معلقة صغيرة. ونحرك ونخليها على النار لحتى تستوي اللحمة والبصل. نطفي تحتها، بنحط عليها الصنوبر، نخليها تبرد قبل ما نحشي فيها الكبايات. هلا مشان الكبكبة شو نسوي؟ عنا صحن، عنا مي ونشا باردة طبعا، وعنا الحشوة. هلا ناخذ قطعة نساويها مثل ما قلت لكم الجوزة، نبل ايدينا بالمي ونشا ونحفرها بإصبعتنا. شايفين شلون؟ هلا بنحشيها شوية حشوة وبنسكر عليها، ناخد ايدينا من لك نسكر عليها منيح مشان تطلع هيك منظرها حلو. شايفين شلون خلصت؟ نساوي غيرها. يعني حاولوا جهدكم يكون نفس الحجم تقريبا، قد حجم الجوزة. شايفين هي قد الجوزة. شايفين؟ اللهم صل على النبي. مثل ما قلت لكم بلوا ايديكم اذا شفتوا حالكم عم تنشف او شيء، بلوا ايديكم بنشا ومي باردة. خلصت هي هيك، نحط لها حشوة. نسكرها. شايفين شو محلاها صارت؟ اللهم صل على النبي. هلا بنساوي وحدة تانية، منتم عم نساويهم كلهم لحتى نساوي اللي بدنا اياه. بدكم نساوي كبة لبنية، هي هي. برجيكم شلون نساوي اللبن بس بحلقة تانية. شايفين شلون قد الفنجان طلع؟ نحط له حشوة ونسكرها. ناخد نعملها بين ايدينا وندورها هيك مسكر. شايفين شلون؟ اللهم صل على النبي. خلصت. نرجع لكم. إذا لقيتوا الكبة نشفت شوي حطوا لها شوية مي ونشا. شايفين شلون؟ أنا تعلمتها هي من أمي، الله يخلينا إياها، يحفظها، يحفظ لكم أمهاتكم وآبائكم، يرحمهم إن شاء الله، ووفقهم كلهم بالدنيا وآخرة، قولوا آمين. هاي هيك نفس الشي. شايفين شلون؟ فنجان صار. بنسكرها وندورها. شايفين شلون صارت؟ قولوا بسم الله دائما وابدا تتيسر الامور ان شاء الله، صلوا على النبي دائما. هلا بتكبروها، هاي بتصير كبه مقليه double يعني اذا بدكم. يلي بيزيد تقدروا تحطوه بالبراد او بالفريزر. هلا بنغسل ايدينا ونغطي هاي بنحطها بالفريزر. هاي ما بتم بالبراد لفتره طويله، ها فيها لحمه لانه يعني لبكره مثلا بس. اما هي بعدين اذا بدكم ما بدكم اياها لبكره بعد بكره بدكم تحطوها بالفريزر تفرزوها. ان شاء الله تجربوه بيتكم يعجبكم. لا تنسونا من share و like و subscribe دعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.